ناس كرمه وما ناش حكارين، حنا ناس ولاد البلاد. اما انا نعطو يعني مثال لمدينة مليانة، نعطو مثال لمدينة مليانة، وجزاكم الله كل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله. عند خونا وولدنا الشهيد إسماعيل جميل. حسين حبيب الله، لا إله إلا الله. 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 حسين حبيب الله، لا إله. بارطاجوا خاوتي، بارطاج. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عند خونا وولدنا الشهيد إسماعيل جمال، هو اللي توفى رحمه الله. صلاة الجنازة بعد صلاة العشاء في مقبرة سيدي إبراهيم، وأجرنا وأجركم على الله. الله أكبر. الله أكبر. حسين حبيب الله، لا إله إلا الله. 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 حبيب الله، لا إله إلا الله. والشهيد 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 حبيب الله، لا إله إلا الله. اسكت شوية اسكت. اسكت. شوية اسكت. بارطاجوا خوتي، partage. اسمع اسمع سيدي، اسمع. لا لا يا خويا اسكت يا خراق، اسمعني. ادخل داخل خويا، ادخل داخل، خلي الطريق، خلي الطريق باش ما يجيبوش كاع، ما يجيبوناش كاع. طلع روح، اسكت عليا، خلي ادخل لداخل، خلي اللي يدخلوا بلاصتهم، اللي يدخلوا بلاصتهم، ادخلوا بلاصتهم. عبد الحق زود خلاصين بزاف باش يدخلوا. partagez خوتي، partagez، الله يرحمه، partagez. يا ولدي ما يصيروا ما يجيبونا يدوا المقابر. من يفوت هكا راهي في العطري، راهي في العطري، ما نشوفوش كاع، ما نشوفوش، راهي في العطري. يا خويا ادخل، يا خويا ادخل. طريق طريق طريق، لا مثلا دفن السيد، مثلا دفن السيد، احترام الميت. يا جماعة و les pompiers راه هنا ما يحطوا الدوزن، ما يحطوا هنا، يحطوا les pompiers، يحطوا صوتي صاحبي. عم يجوزوا direct. سيدي علي، سيدي علي. السيدي علي. السيدي علي. هبط المقبرة، هبط. الله. الله اكبر. الله اكبر. يا قمر الدين طلع هادوك طلع هادوك طلع هادوك. دوك قريب الحق نعاودوكم ال live خاوتي، استناونا 5 minutes. 5 دقائق نعاودوكم ال live. زيد تفتح زيد زيد. استناونا 5 minutes نعاودوكم ال live.